سالي الناس الكل. اليوم باش نحكي لكم على اللوسون الثانية متاع لي لوا دو سوكسي. اللوسون هذه اسمها ان بوت كليرمون ديفيني، اللي اون سوبستانس تحكي على الأهمية متاع الكلارتي متاع الأوبجيكتيف اللي واحد عنده في حياته اللي حب يوصله. ودايوغ هو يبدا الشابيتر هذايا بالجملتين هذوما، ولا بلوتو لي دو باراغراف هذوما. يقول لك tout but clairement défini qui est délibérément fixé et maintenu dans l'esprit avec la ferme détermination de le réaliser sature le subconscient jusqu'à ce qu'il influence l'action physique et concrète vers l'atteinte de ce but. هذه الجملة الأولى. الجملة الثانية: c'est pourquoi votre but clairement défini devrait être choisi avec un soin réfléchi, puis être écrit et placé là où vous le verrez quotidiennement. Cela aura pour effet de l'imprimer dans votre subconscient si fortement qu'il agira comme une carte routière sur laquelle se modéliseront l'ensemble de vos activités, vous entraînant pas à pas vers sa réalisation. Normalement, on a un stop de vous faites la vidéo, je vais quand même essayer شوية شو نحب تقول اللسون هذيا. بالنسبة لنابليون هيل، قد ما واحد يعرف شنو يحب يعمل في الدنيا، قد ما إلا دي شانس باش يوصل لها الحاجة اللي يحب يعملها. قد ما تبدا ليماج نتاع السيتواسيون اللي انت تحب تكون فيها واضحة في مخك، قد ما الأمور تسهل. كلكو سوا الصعوبية نتاع الحاجة اللي انت تحب تعملها، طونك هي واضحة في مخك تسهل دون فاسون دون اوتر. هو معناه في الكا هذا عمل على دو فينومين ناتوريل. الفينومين الأول هو لوتو سوجستيون، تو باش نحكي عليها. الفينومين الثاني هو لا لوا دو لاتراكسيون. لوتو سوجستيون اش معناها؟ هي لو فيت اللي انت عندك اون ايدي في مخك اللي تقولها لروحك وتعاود تقولها وتعاود تقولها وتعاود، ومش تقولها بالكلام لروحك، بلوتو تاخذ اون ايماج حب معناها تحط روحك في وسطها وتقعد ديما tu fais tout باش ليماج هذيك تقعد، ولا الفيلم هذاك يقعد يتعاود في مخك. هذيك اللوتو سوجستيون شنو؟ شنو لو بوت من الحكايه هذه؟ باش الحكايه هذيك تجد عليك، تجد على العقل الباطني نتاعك، ولا تجد على روحك من الداخل، تولي حاجه بالنسبه ليك صحيحه. ماش كيما يقولك المثال هذاك، يقول لك كلمه في الصباح وكلمه في العشيه المسلمه تولي يهوديه. سي لو ميم برانسيب، تلمون كلمه في الصباح وكلمه العشيه لين سوبكونسيون نتاعك يولي يمن اللي ليدي اللي هي اصلا ماهيش صحيحه، تلمون دخلها لداخل لين تولي هذيك الحقيقه. كي يوصل هو لك الليتا هذاك السوبكونسيون يولي يلفي تو باش العبد يوصل لك السيتواسيون اللي هو حطتها في مخه. كيما العبد وقت اللي يفول على روحه مثلا، تنو يقول لك لا انا باش يفك عليهم الحكايه ديك تو يصير لي اكسيدون، لين يصير له اكسيدون. فوا ليدي اللي انت تخدم عليها تركب من الداخل و سانستال و سون راسين، قد ما لي شانس باش تحط فيك السيتواسيون اللي في مخك يوليو قويين على الاخر. لوتو سوجستيون هي لو فيت اللي انت tu installes l'idée هذيك. une fois installé فما فينومين الاخر اللي هو لا لوا دو لاتراكسيون، يولي ليكيفالون فيزيك نتاع ليدي اللي في مخك يولي يعمل هو يقرب لك. اش معناها؟ معناها باش يجيو الحاجات الكل اللي يوصلوك للحكايه اللي في مخك. مثلا كان انت تحب تولي مغني، انها من نهارات تو واحد يكلمك من صحابك يقول لك تحبش نعمل قهوه، وقت اللي انت ماشي في ثنيه يعرضك واحد يقول لك مثلا وصلني، وفي ثنيه يقول لك اللي هو امبريزاريو، هو ان ميوزيسيان اللي يعرف ان امبريزاريو اللي نجم يردك مغني. ولا تلقاك انت عندك هكا مشكله، ولا عندك حاجه اون سيتواسيون تحب تخرج منها، ولا اون سيتواسيون تحب توصل لها، وانت تلقاك ديما تخمم في كيفاش توصل لها. لانها من نهارات تصير فازة بالزهر اللي عبد يدخلك في حياتك يعطيك لا سوليوشن باش توصل للحكايه اللي انت حاجتك بها. هذاك هو لوا دو لاتراكسيون، اون ديري الزهر. معناها باش الزهر يمشي معك لازمك تقنع روحك اللي سي بوسيبل باش تكون في السيتواسيون اللي انت حاجتك بها. لازمك تكون عندك القوه نتاع الايمان اللازمه اللي تخليك تمن اللي سي بوسيبل، ولا تلقاك عندك راحه البال اللازمه اللي يحسك اللي انت سي بون وصلت لها الحكايه هذيك. من وقت تبدا الامور تمشي، تقول عليك في وسط منقاله كبيره اللي كل شيء يبدا هكا كالميكانيك هكا نتاع حاجات اللي يبداو يركبوا في بعضهم لين يوصلوك للحكايه اللي انت حاجتك بها.
فوالا. وهو نابليون هيل في الكا هذا يعطيك ان اوتي اللي يسهل عليك الحكايه هذه. يقول لك كان تحب تزيد سهلها على روحك باش توصل للسيتواسيون اللي انت حاجتك بها، اكتبها في ورقه، والورقه هذه ديما اقراها. مثلا عشان تحب على كهرباء، بقى جرب الكهرباء هذيك عند كونسيسيونير، خذ تصويره متاع الكهرباء هذيك وايماجين اللي انت في وسطها. ديما حط روحك اون سيتواسيون، ديما عامل دي سيمولاسيون كيما يقولوا، بور ايماجيني اللي انت في سيتواسيون هذيك اللي نجد عليك. اون فوا تجد عليك الامور تبدا تمشي باش توصل للحاجه اللي انت حاجتك بها. دونك تكتب الحاجه اللي انت تحب توصل لها، وديما ذكر روحك اللي انت تنجم توصل لها، ولا ذكر روحك اللي انت في نهار من النهارات باش تكون فيها الحكايه هذيك من غير اي ادنى شك. من وقتها تبدا الامور تخدم، وتبدا العجله تتشحم كما يقولوها باش توصل للحكايه اللي انت حاجتك بها. فوالا، هذايا اون سوبستانس شنيا ليدي نتاع الشابيتر هذايا. و ابيانتو للشابيتر جاي. باي.